المنافسة القاريه، ولكن نروحوا للاعب اخر. تكلمتونا عن les Maliens، نروحوا لقضيه مبولحي، رايس مبولحي الذي اثار الكثير، قضيته اثارت الكثير من الكلام ولو انه فيها وعليها. الرجل غادر ل 48 ساعه، طلب الاذن من الادارة من اجل المغادره، ولكنه حسب اخر الاخبار غضب، صحيح انه غضب من عدم اشراكه كاساسي ولو في مباراة واحده، لانه الفريق لعب مباراتين منذ مجيئه. المدرب يكون قد وعد قندوز بانه الرقم واحد في الفريق، وهذا ما لم يعجب مبولحي. يقال ايضا انه البلجيكي لم يتحدث مع مبولحي. مبولحي هل عنده مكانه خاصة ويجب الحديث اليه مثله مثل عدلان قديوره، ام انه la concurrence هي اللي تكون الفيصل؟ والله هنا قبل ما نروح للصحفيين حبيت راي علي بن شيخ، هل تعتقد او ترى انه غضب مبولحي مبرر لما يجد نفسه في كرسي الاحتياط؟ شوف، غضب تاع مبولحي c'est tout à fait normal. اي لاعب كي يديروه remplaçant يزعف، اي لاعب، وزيد خاصة مبولحي اللي يلعب في الخارج، حياته كاع هو في الخارج، وكان في l'équipe nationale في المستوى كذا، من بعد يزقيولو باش يصبح deuxième، هذيك يغيدو الحال. ولكن هنا ما نحكموش كاع على l'entraîneur. L'entraîneur il a pris ses responsabilités. Mais لازم يهضر معاه. لا، يهضر مع هذيك. كل قال لك هو ما هضرش معاه. اي، ما هضرش معاه. Normalement يهضر معاه، ي sensibiliser، يقول له travaille. Dès que تجي l'occasion ال goal يدير غلطات مبولحي يدخل، مبولحي كاع ما يزيد يخرج. البعض يقول بانه ما تقدرش تجيب مبولحي باش تخليه في كرسي الاحتياط، لن يقبل بهذا le rôle، وهذا ما يخليه من حقه انه يغضب. هذا c'est selon les négociations اللي داروها مع مبولحي. Est-ce que كي راحوا جابوه وقالوا له وكاين l'écrit بلي انت هو اللاعب numéro 1، ام جابوه وخلاص، ولا بالكلمة يقولوا له؟ ما كاش الكلمه، كاين un écrit وين مبولحي يقولوا له انت numéro 1 والاخر numéro 2. À partir du moment اللي ما كاش وتجيب entraîneur، ها parfois علاش ال football algérien راح كاع ما نجموش نجيبوا les joueurs قبل l'entraîneur؟ حنا بالعكس ولينا نمشيو. لا، هو جابوا المدرب ومن بعد باش جاب مبولحي. مبولحي بصح كان خرج عليه كلام من قبل. من قبل كان الكلام اللي خرج عليه انه راح يمضي في مولوديه الجزائر. لا لا، سمعنا في مولوديه في CRB. CRB. مولوديه في CRB كانوا هذيك معروفة باش يطلعوا السومه، ولكن هنا كي جا l'entraîneur وهو décida يدير هذا. قندوز. قندوز، هذا ممكن يتكلم معاه لان c'est un international، لازم تقيمه، ماشي تخلي ما جبتش واحد n'importe. بصح البعض يقول لك لا، كاع كيف كيف les joueurs، علاش لازم؟ لا لا، تقيموا un international اللي لعب شحال في l'équipe nationale. 12 سنه. وكان toujours كان pratiquement كان في المستوى، ولو تتكلم معاه. Partout واش نقول له كي نتكلم معاه؟ يتكلم معاه، يقول له voilà, il faudrait que tu travailles. هاد le gardien انا شفتو بلي راهو en forme، ما ننجمش نحيه، وهذه c'est la logique du football، ما نجمش نحيه، mais انت كمل خدم، mais dès que هذا يغلط يدير des conneries، هذا يتنحى وانت تدخل وانت تكمل تخدم، ولا درت des conneries تخرج. هل انت مع انه يعطيه الفرصة على الاقل في لقاء هذا شكلي، لقاء امام بورونجرز يوم الاحد او يوم السبت؟ ممكن قال الماتش هذا يقدر يلعب. ينجم كي يحب l'entraîneur. Match facile والو، تسمى تقول له facile يطيح به، هو تعرف المستوى تاعو، ولكن مليح يلعبوا ويا رايحة ينجموا يلعبوا par moment، match match par moment. كاين هذه تاع انا كاين وين. انا نامن بال numéro 1 numéro 2. اي bon، قلت لك كاين اللي يديروها كيما في les grands clubs européens، كاين تاع la coupe. تاع la coupe. La coupe ولا تاع إيه، وكنت نديرك انت تاع la coupe au premier tour تخسر عام كامل وانت انت راقد، كيف كيف. رشيد او سمير، ما رايك في الذي حدث في هذه القضيه؟ ولو انه القضية هذه باش نكونوا صراحة زادوا فيها الناس، كاين اللي قال لك الضارب معاه كداد رفد الكابا راح l'aéroport، يا هذه كاع سينما. يعني كان فيه بيان، ما وريتناش البيان يا عادل، بيان الشباب بلوزداد الذي ينفي كل هذه. على كل حال ما كانش البيان، معليش، كان فيه بيان لشباب بلوزداد يأكد بأنه كلها إشاعات ولا أساس لها من الصحة، ولكن المعلومة الأكيدة والرسمية أنه الحارس غضب. وهل هذا من حقه أنه يغضب سمير؟ رضوان، déjà لما تلقى deux gardiens، deux grands gardiens dans la même équipe، حنا تنبأنا من المشاكل اللي حيكونوا مشاكل. والمشاكل بداو avant tout، بداو لما قندوز décida يروح. كي جابوا مبولحي، الناس كاع على بالها بلي قندوز حب يفسخ العقد تاعو. ديك la première réaction ما بداتش مبولحي، بدا قندوز، قال لهم puisque جبتوا هذا تاكلين عليه et tout، انا نروح، ومن حقه باش يروح. هو كان يخمم باللي كي جا مبولحي ما يزيدش يلعب ولا يولي numéro 2. numéro 2. donc هذه première réaction. la deuxième réaction، كيما قال علي، un joueur اللي ما يلعبش، ce qui est anormal، c'est quand il réagit pas، تبقى كي يولي كيما يقولوا بارد القلب. non، لازم انت ما تلعبش، لازم demander تلعب. bon، بالعقل، mais تقدر تزعف، تقدر تضرب حيط ولا c'est ما تضربش يا خويا. non، ما فهمتنيش، شغل ça peut arriver qu'un joueur ي manifester الزعاف تاعو، mais dans la limite de la correcte، ما راحش يضرب l'entraîneur ولا يشتمه ولا تما. après maintenant le problème c'est l'entraîneur، comment il va réagir par rapport à ça؟ est-ce que في راسو باللي قندوزي هو ال numéro 2؟ قندوز، قندوز. قندوز هو ال numéro أليكسيس 1 قندوز. واليكسيس قندوز هو ال numéro 1 ورايس مبولحي numéro 2. اذا هو خدا هذا القرار، لازم مبولحي يحترمه. والتعامل تاع la direction du club، ما تنساش باللي الراتب اللي يديه مبولحي، بالك هما على بالها قلت لك ما يقول لك avec الراتب هذا ما يلعبش. مبولحي باش تخليه donc احتياطي. maintenant ومبولحي جا، الناس كاع على بالها جا باش يحسن المستوى تاعو باش يلعب la Coupe d'Afrique. هذه ثاني. هذا هو السبب اللي جابوا. اللي هو جا به. donc الان نعطيك l'entraîneur، ال président كيفاش حيتعاملوا par rapport à ça؟ نعطيك معلومه مؤكده. الرجل تانيك غضب لانه كان يعتقد انه يلعب مع بداية البطولة هذه باش على الاقل يقدر يستدعى في أكتوبر. لشهر اكتوبر هذا اللي هو كاين deux matchs amicaux. قال لك انا دوك الا ما عيطوليش في les matchs هذا ال stage تاع اكتوبر deux matchs، ومن بعد نروحوا ل novembre deux matchs. تصفيات نوفمبر، تصفيات كاس العالم. بعد Coupe d'Afrique، وقتاش يعيطوا لك؟ اسمع اسمع سي رضوان، خلينا من هاد المحاكيات هذوما. مبولحي كان شحال ما عندوش club وكانوا يسقيو. oui. إيه، خليني نكمل. كان شحال ما عندوش club وكان يلعب titulaire في l'équipe A، وكنا احنا on était un peu contre هذه. فهمت؟ اليوم ماشي ماتش تاع CRB، مانيش عارف مع من، ماتش او اثنين اللي يسقيو له l'équipe nationale. هل مبولحي معترفين ب les qualités تاعو، المستوى تاعو، ام لا؟ ام قادر يجيب le plus l'équipe nationale ام لا؟ هذا هو ال point d'interrogation. انا ولا نشوف بلي مبولحي مازال مبولحي اللي نعرفوه، انا نسقيلو l'équipe nationale ما لعبش ماتش ولا زوج CRB. عليه. فهمت؟ ما كاش منها هذه، ما كاش منها. جازو ما لعبوش في l'équipe nationale y a quelques années en arrière. كاين اللي ما لعبوش en équipe nationale وسقاو لهم. au contraire، est-ce que نامنوا ب les qualités تاعو وراه en forme، ينجم يلعب؟ تقول لي يلعب championnat pour être dans le coup. pour être visible. هذه هي، باش يكون visible. ايه، ممكن لانه يتدرب او كدايا، mais ان شاء الله كما قلت السبت انت ممكن يلعبوا. سؤال. باختصار رشيد. لكن سمير. متغير يعني هام. الان المنتخب الوطني عنده un entraîneur اسمه اندريا. موندريا. موندريا. الجول. الجول مليح. هذه هذه c'est un paramètre important. جديد. bien sûr. ما تقدرش تجيب له un remplaçant، ما تقدرش تجيب له un remplaçant ماهوش يلعب. لا لا، وتلعبوا ما تلعبش. ماشي، فهمتني؟ ماشي تلعبوا. لا لا لا، انت تجيبه يلعب. ما لا دا. ريت نعرفوه. لا لا، بولحي تعرف المستوى ولا تاع ولا ما تعرف؟ نعرفوا. كاع tout le monde connaît la valeur de بولحي. نحطوا remplaçant ولا كيف؟ bien sûr. l'équipe nationale. لان اللي راهو في l'équipe nationale او مليح. كيف انت مليح نجي مبولحي خرجوا، اما لا خلي مبولحي وحوز كاع الغاشي. شبيك انت؟ non non، c'est ça la concurrence. كاين paramètre important في progression تاع الحارس اللي كيما كان واش كان يهضر عليه على مبولحي، كي كان يلعب ما كانش ما عنده club à l'époque، كان jeune، كان وما عندناش البديل. 5 سنين. ما عندناش البديل. سينا ما لقيناش. ما لقيناش. ما لقيناش البديل. donc d'abord il a pris de l'âge، en plus il est pas compétitif. وحنا نعرفوا ان حارس المرمى poste مهم، spécifique ومهم جدا. عندما ما تكونش منافس، المستوى تاعك يتراجع ويتراجع بشكل رهيب جدا. اليوم عندنا جوج، on est devant une équation incroyable. عندنا قندوز. اللي راهو عنده طموحات باش يمشي للفريق الاول، خاصة بعد الشان الاخيرة اللي دارها. وعندنا مبولحي اللي راهو تقلق نوعا ما عندما ما لعبش المباريات مع شباب بلوزداد، لان الناخب الوطني قال له لازم تلعب بانتظام مع فريق شباب بلوزداد باش نقدر ناديلك. قالوا اذا لا تلعب اي مباراة مع شباب بلوزداد، oubliez l'équipe nationale، du moins pour cette période. نفس الكلام مع بلايلي في المولوديه الجزائر. يعطيك نفس الكلام مع بوليد بلايلي. وبالتالي انا نظن باللي اليوم je comprends la colère de رايس مبولحي. نظن شغل il risque de perdre هاد la chance. يقول لك لو كان راني نلعب، plus ou moins نضرب في الناخب الوطني. نعم، قبل.